هنا الجزائر مسمي روحو بطاطا. نحاولوا نخليو برك la liste تطلع parce que مازال مانيش نشوف، نخليو برك القائمة تعاود. يا شوقي كي تموت اصلا نشوف التعليق هذا من الصباح هو يعاود لي مسكين. جماعة ديروا له هذا ها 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 ولا هذيك ها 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 باش يحس روحو باللي راه موجود من الصباح. شوف ملي بديت ال live وهو يعاود في التعليق، يا شوقي كي تموت وين يدفنوك، يا شوقي ديروا له ها وطاقيوه باش يحس روحو باللي موجود في الدنيا هذه. هيا نديروا له بخاطر oui. ويا خويا وين يدفنوني، شوف انا الوصية تاعي هيا على المباشر، ارميوني في البحر. وش ندير انا يا اخي كي نموت راني مت، ارميوني في البحر. راك تقول لي باش نتدفن يعني ما نتدفنش في الجزائر اصاحبي. واش نجي ندير؟ نجي نوقف في الطابور؟ على بالك تشوف المقابر في الجزائر مزابل كيما البلاد، واكبر المزابل هي المقابر في الجزائر. الا القرع هذوك تاع الكحول الاوساخ، يصب شوية مطر تغرق في الاخر. علاش نتدفن تما صديقي؟ رميوني في البحر، ديروا لي كيما الفايكينغ كانوا يخي يحطوا الانسان هكا ويرميو عليه واحد الشعلة هكا. انا كي عايش يا اخي راني نقول فيما اريد ان اقوله، راني نعبر على افكاري، راني نحاولوا نغيروا الامور في البلاد هذه، نحاولوا نفيقوا الناس شوية، نحاولوا نقولوا كلمة ما نعتبر ما اعتبره كلمة حق. من بعد نهار نموت اذا مت غدوه ولا الليلة هذه راني قلت لك الوصية تاعي، رميوني في البحر وديروا لي كيما يديروا الفايكينغ. C'est comme si ça allait changer quelque chose، يعني راح يتغير شيء، يعني نكون ميت انا ونطلع عند الذي لا يظلم عنده احد. وين راح يدفنوك؟ وصراحة دفنوني في أي بلاصة غير في المزبلة تاع الجزائر الجديدة في الوضع هذا. إذا ولينا بلاد من بعد معليش نكذبوا على بعضنا، بقات غير في المسألة هذه. انت خمم على الأحياء، خمم على الناس اللي راهم مرميين درك في الشارع، راهم عايشين بصح راهم ميتين، انت تخمم عليا انا. سلام، مساء الخير. فهمت les comptes هادو انايا ولا عندي مشكل؟ انا كاين مشكل في ال live. Je sais pas quel est le problème يعني exactement. حاولوا ضربوا على الشاشة فقط. ولا راني نسمع في صوت الفوق ولا كاين واحد في الاخر. مساء الخير، تفضل. Non هنا كاين مشكل. كاين مشكل في ال live، يوجد إشكال. مشكل عنده بصح ثلاثة ورا بعضهم، ما شكيتش يعني ثلاثة ورا بعضهم مشكل يعني غير pense pas. هذا عنده مشكل في la connexion. السلام عليكم. وعليكم السلام. سلام شوقي. وعليكم السلام خويا. قرب برك، راك بعيد الصوت تاعك. دابا تسمعني مزيان؟ لا بعيد الصوت تاعك خويا، عاود الطلب تاعك. السلام عليكم، كتسمعني؟ اليوم نبقاو هكا دركا، نزيدو نجربو إذا ما كانش. شوقي، السلام عليكم أخ شوقي. وعليكم السلام. كي راك؟ لاباس؟ أنا مغربي. الله. شكرا خويا. تنحييك. شكرا. صوت. شكرا. جماعة، ماشي مهبلنا التيك توك، تزيدوا تهبلونا نتوما. هاكم تعرفوا القضية، القضية داخلية باينة، le sujet ما نبقاوش نعاودوا فيها هادي دركا. ça fait un moment رانا مع بعضنا، القضية معروفة، ما نبقاوش نخلطوا، parce que à un certain moment ولينا صراحة نتعامل بطريقة ماشي مليحة مع الناس اللي يديروا الأمور هذه. خلاص يا صديقي، on a compris. تحب تسلم عليا، سلم عليا في التعليقات. مساء الخير. مساء النور، تفضلي اختي. يزيد فضلك، واش راك خويا شوقي؟ بخير؟ والله غاية. Vraiment, tu es un soldat مع هادو كاع الذباب اللي يطلع عندك، vraiment chapeau. انا je voulais juste intervenir على نقطتين. النقطة الأولى على ال classement تاع الجزائر، وعندك الحق parce que هي يعني c'est la première parce que سوريا، ما نهضوش على سوريا، سوريا خلاصت، سوريا ما راهيش بلاد اليوم، donc وهذه حقيقة. وخصوصا انه دمشق قبل 2011 كانت وجهه سياحيه، يعني ما تقدرش تحسبها الان. Exactement. علاش خرجت دركا ولات في اسوأ مدينه حسب التصنيف هذا؟ لانه الحرب، هذا هو السبب الوحيد. Exactement. السؤال اللي يطرح نفسه، كيفاش حنا القوه الضاربه نتكلاساو مع des pays qui n'existent plus parce que la guerre les a détruits؟ Donc القوة la question الضاربة، القوة الإقليمية، قوة جيش في المنطقة، ماشي، وعندنا قائمة طويلة، choker l'Afrique وإلى إلخ إلخ إلخ. كيفاش يعني حنا رانا في الترتيب هذا effectivement؟ يعني ما عرفنا لا نضحكوا ولا نبكيو، على خاطر نتألموا ونتأسفوا على الجزائريين وحالتهم اللي عرف التدهور اللي jamais شفناه في l'Algérie، ولا نضحكوا parce que يقول لك le ridicule ne tue pas. يعني واحد راهو يلقف والاخرين راهم يشطحوا. هاو الحاجه اللي تحيرني انا، jamais l'Algérie n'a connu une situation pareille، jamais. كلش، شوفي، احنا اصلا والله كلش واش صاري في البلاد يتصنف المضحكات. كجزائريين ما تضحك ومن بعد تتفكر باللي راهي بلادك، تولي تبكي على الوضع اللي رانا فيه. هذه هي ايه exactement، وما كاش حلول. Par contre انا si tu me permets، واش راني نشوف فيها من بين، ما نقولكش حلول، بصح من بين المعطيات اللي تقدر تساهم في الحل هو le vote qui se passe actuellement en France. ونفهمك، حنا الجزائر à chaque fois que la gauche elle a été au pouvoir، elle a soutenu la dictature اللي كاينه في l'Algérie. Jamais la gauche française ما كانت تساهم في la démocratie en Algérie. D'ailleurs شوف المعارضين الجزائريين، jamais يعرضوهم في les plateaux de télévision françaises، jamais. اليوم من بعض المعطيات اللي تساهم في تحرير الشعب الجزائري، في تحريره، هي هاد la droite. وكما قلت انت، انا ما نحبش l'extrême droite parce que هو حزب سياسي اللي عنده un agrément ويمثل شعب فرنسي، donc l'extrême n'a pas de sens. تقدر حكم مسبق، علاش هو عندها une connotation péjorative؟ علاه انا ما علاش اليسار ما نحطش عليه وصف ماشي مليح؟ انا مشكلتي مع اليسار صراحه، علاش ما نحطش عليه؟ كل واحد والتيار السياسي تاعو. هذه تاع extrême، c'est vraiment c'est péjoratif، on n'a pas utilisé ça، mais الله غالب، الناس باش تعرف على من رانا نهضر. Exactement. اليوم وانا je fais appel spécialement la communauté kabyle. La communauté kabyle اللي هي la plus intégrée en France. C'est un devoir national en tant qu'Algérien et en tant que Français de voter pour le Rassemblement national. لأنه الحل الوحيد لنا. اليوم هاد le gouvernement actuel en France, il est destructeur. و la gauche, elle est destructrice. باش نشرح برك، الاخت راهي تقول باللي الانتخاب على التجمع الوطني اليميني، اللي هو بطبيعه الحال مع جوردان بارديلا ومارين لوبان، هو الحل الوحيد. وهنا راهي تتكلم خصوصا على منطقه القبائل. اختي، انا والكلام اللي قلتيه راني قايلو حرفيا، راني هذا هو الشيء اللي قلته، خصوصا على الناس اللي من منطقه القبائل. قلت اذا ما حبش تزيد تحرق في الصائفات القادمه، على الاقل باش تكون عندك فرصه ما يزيدوش يحرقوك، اذا كانت عندك جنسيه فرنسيه روح انتخب على le Rassemblement national. اسهل واسرع طريقه باش تضرب النظام الجزائري. باش نزيد على كلامك اللي تكلمت عليها المره الماضيه، غدات اليوم ماكرون قام بحل البرلمان الفرنسي، le lendemain، غدات هذا الاعلان، تبون يستقبل العميد تاع مسجد باريس اللي تمولوا الجزائر في حدود 2 الى 3 مليون دولار. وهذاك العميد تاع مسجد باريس في نفس اليوم دار نداء لقطع الطريق امام اليمين المتطرف، ما سماه اليمين المتطرف، والانتخاب على اليسار. معناه انه الوجود، تسمى انه القضيه تاع انه اليسار ولا حتى اليمين التقليدي يبقى في الحكم، ولا ايمانويل ماكرون ولا République en marche، هو قضيه وجوديه للنظام الجزائري، لانهم يعرفوا باللي le Rassemblement national ما يخدمش مصالحهم. Exactement. وفيها نقطة مهمة، c'est les réfugiés politiques تاوعنا. Les réfugiés politiques تاوعنا en France, ils seront protégés avec le RN, ils ne seront jamais protégés avec l'extrême gauche. Attention, attention. يعني المصلحة الديمقراطية اللي راح تكون في الجزائر ما راهيش مع l'extrême gauche, au contraire, c'est un danger. انا je lance un appel. ونزيد لك حاجه قبل ما avant que vous lanciez l'appel، لانه قلت par exemple لو هضر عليها Xavier Dréancourt، السفير تاع فرنسا الاسبق في الجزائر، انه ال Rassemblement national من اول القرارات اللي من المحتمل يتخذها هو الاعتراف بسياده المغرب على اقاليمه الجنوبيه. واحد يقول لك احنا واش دخلنا هنا؟ عندنا واحد القضيه مشتركه بين الجزائريين والمغاربه، هي انه هذا البوليساريو راح تكون الضربه القاضيه. اذا فرنسا اعترفت كليا بالسياده، معناتها دراهمنا كجزائريين، الملايير تاع الدولارات اللي يروحوا للبوليساريو هذوك، عندنا فرصه انه يحبس النزيف، والمغاربه راهم يديو الاراضي تاعهم. وتتاكد السياده تاعهم على trop tarder. اخواتي، احنا في امريكا، احنا الجزائريين الامريكان، Mais بصح انت تاني من جانب اخر تعطيني تساعدني في امور معينه ولا في اتخاذ مواقف مثلا، ولا انك ما تدعمش، ولو انه درك على الاقل الشيء المتاح كما انت في الولايات المتحده الامريكيه راهو احسن خيار انه الانتخاب على دونالد ترامب، لانه دونالد ترامب اصلا ماركو روبيو اللي طالب بفرض عقوبات على النظام الجزائري راهو من ابرز الوجوه في الحمله تاع دونالد ترامب، يعني وغيره من الناس اللي طالبوا بفرض عقوبات. في فرنسا الناس اللي عندهم جنسيه فرنسيه راهم عندهم الفرصه ثاني باش يضربوا النظام الجزائري عبر دعم le Rassemblement national، وفي بلدان اخرى هذا هو الامر الوحيد اللي تقدر تغير به موازين القوى. Exactement. وكاينه juste un point، واحد الانسان لازم يكون عنده فطنه ويستعرف وي copier واش الناس داروا قبله. شوف اليهود، اليهود في العالم غيروا تاريخ الشعوب، وعلاش؟ Parce que عندهم une conscience politique وعندهم l'union du vote. شوف la communauté juive في فرنسا كاع elle s'est rassemblée pour voter pour le RN. كاين فطنه، وعي سياسي، وكاين la solidarité. نتمنى، و c'est pour ça انا نقول les Kabyles اللي على بالي sont très bien intégrés وعندهم la conscience politique، votez RN. Voilà، merci شوقي، يعطيك الصحة. ومرحبا بك في اي وقت، يعطيك الصحة. Merci. Le passage تاعك c'est toujours un plaisir. Merci. يعطيك الصحة. Au revoir. Au revoir. للأسف ناس كما الأخت ماشي غير أقلية، نادرين الحالات. هذا هو المشكل، عليها نبقاو احنا متخلفين وعليها نبقاو دائما في مسخرة قدام العالم، مسخرة قدام الجناس.